أعيذكما بكلمات الله التامة من كل شيطان وهامة ومن كل عين لامة. أعيذكما بكلمات الله التامة من كل شيطان وهامة ومن كل عين لامة. أعيذكما بكلمات الله التامة من كل شيطان وهامة ومن كل عين لامة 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 ومن كل عين لامة. بسم الله يرقيك من كل شيء يؤذيك من شر كل نفس أو عين حاسد أو عين حاسد أو عين حاسد من شر كل نفس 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 أو عين حاسد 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 أو عين حاسد. الله يشفيك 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 الله يشفيك. بسم الله يرقيك بسم الله يرقيك بسم الله يرقيك بسم الله يرقي العين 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 بسم الله يرقي العين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ما زاغ البصر وما طغى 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 ما زاغ البصر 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 ما زاغ البصر. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فارجع البصر فارجع البصر هل ترى من فطور فارجع البصر هل ترى من فطور فارجع البصر هل ترى من فطور فارجع البصر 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 ثم ارجع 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 البصر كرتين ينقلب إليك البصر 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 إليك البصر إليك البصر إليك البصر. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فإذا برق البصر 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 فإذا برق البصر. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وما أمر الساعة إلا كلمح البصر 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 إلا كلمح البصر. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
لا تدركه الأبصار وهو يدرك الأبصار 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 لا تدركه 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 الأبصار وهو يدرك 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 الأبصار. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فنظر نظرة في النجوم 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 فنظر نظرة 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 في النجوم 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 فنظر نظرة في النجوم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. زيناها للناظرين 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 للناظرين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إنها بقرة صفراء فاقع لونها تسر الناظرين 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 فاقع لونها تسر الناظرين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير. الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور. الذي خلق 7 سماوات طباقا ما ترى في خلق الرحمن من تفاوت فارجع البصر هل ترى من فطور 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 ثم ارجع البصر كرتين
ثم ارجع البصر كرتين ينقلب إليك البصر خاسئا ثم ارجع البصر كرتين ينقلب إليك البصر خاسئا إليك البصر خاسئا إليك البصر خاسئا إليك البصر خاسئا ثم ارجع البصر كرتين ثم ارجع البصر كرتين ثم ارجع البصر كرتين ثم ارجع البصر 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 كرتين ينقلب إليك البصر خاسئا وهو حسير ولقد زينا السماء الدنيا بمصابيح وجعلناها رجوما للشياطين وأعتدنا لهم عذاب السعير اللهم فجر عقد العين والحسد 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 اللهم فجر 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 العين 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 والحسد اللهم فجر العين والحسد اللهم فجر العين والحسد اللهم فجر العين والحسد أعيذكما بكلمات الله التامة من كل شيطان وهامة ومن كل عين لامة أعيذكما بكلمات الله التامة من كل شيطان وهامة ومن كل عين لامة أعيذكما بكلمات الله التامة من كل شيطان وهامة ومن كل عين لامة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين بسم الله الرحمن الرحيم الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس
ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وننزل من القرآن ما هو شفاء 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 وننزل من القرآن ما هو شفاء. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإذا مرضت فهو يشفين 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 وإذا مرضت فهو يشفين.